في ملخصنا النهاردة هنعرف رد فعل أصلي ووالدتها لما يعرفوا إن أورهان عايز يتجوز خدامة، وإيه العرض اللي هتعرضه عفيفة على حراء مقابل إنها تمشي من القصر، وحراء هتوافق عليه ولا لأ. كل ده وأحداث تانية كتير هنشوفها في ملخص النهاردة، فتابعونا للنهاية. أو اللي ما شافش الحلقات اللي فاتت هيلاقيها في أول تعليق مثبت تحت الفيديو. ما ننساش نحط لايك ونعمل شير للفيديو، أو نشترك ونفعل جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا. بتبدأ الأحداث أو بنشوف عفيفة اللي بترفض قرار جواز ابنها من حراء، أو بتقوله إن دي حاجة مستحيلة، ولو حتى عمل إيه الجوازة دي مش هتتم. فبيقول لها أورهان إن هو أخد قراره خلاص، أو مش جاي ياخد إذنها، أو بيرجع لمكتبه، أو بتروح حراء وراه، أو بتفضل عفيفة واقفة مكانها مصدومة. بتبقى لقاء بتسأل كنان عن اللي شاغل باله. لما بتتأكد إن مريم السبب بتنزل بسرعة تروح تخبط على بابهم، أو بتهدد والدتها إن لو مريم ما بعدتش عن أخوها أو بطلت تحاول تأذيه تاني وتقرب منه هيبقى ليها تصرف تاني. أو بيكون أورهان قاعد في مكتبه فبيلاقي حراء رايحاله، أو بترفض فكرة الجواز تماما، فبيبصلها بغضب وبيقول لها إن كلامه هو اللي هيمشي، أو إنها ما ينفعش ترفض أو تقبل علشان هي مجرد عبدة. بترجع حراء لأوضتها، أو بتروح تمسك سلسلة نهان وهي بتعيط، أو بتقول لها إن هي بتتحمل كل حاجة علشان تتعاقب على اللي هي عملته، لكنها مش هتقدر تتجوز من أورهان. بترجع مريم للبيت، أو بتلاحظ إن والدتها متضايقة من حاجة، لكن والدتها بترفض تقول لها اللي حصل، أو بتقوم تجهز الأكل. بيبقى كنان قاعد مع يعقوب اللي بيحاول يخليه يتكلم ويقول اللي مضايقه، فبيقوله كنان إن الصمت أحيانا مفيد علشان الجروح ما تتفتحش، لكن يعقوب بيكون ليه رأي تاني، وبيقوله إن الصمت أحيانا مؤذي أكتر لأنك وقتها مش هتبقى عارف أنت صح ولا غلط. بتروح مريم تقعد مع الشخص اللي هتشتغل معاه اللي بيعرفها على شغلها، أو بيبقى عبارة عن إنها تخلي بالها من والدته، أو بتوعده مريم إنها هتوصل بدري وتخلي بالها من والدته كويس جدا. في الوقت ده بيكون أورهان قاعد على مكتبه وحراء واقفة قدامه، وبتتشجع وبتقوله إنها مش عايزة تتجوزه، لكن أورهان ما بيهتمش بكلامها. بتجيله مكالمة من الشخص اللي جهز مراسم دفن والده، فبيسيبها وبيخرج علشان يروح يحضر دفنة والده، بعد ما بيحذرها إنها تخرج من المكتب إلا لما هو يرجع. وبيروح يحضر الجنازة، وبعد ما بيخلصوا بيوعده إن هو هينتقم له على السنين اللي عاش فيها وحيد من غيرهم، أو مش هيرحم أي حد كان سبب في ألمهم. بتروح عفيفة تشوفه في المكتب، ولما بتلاقي حراء هي اللي جوه بتتعصب جدا وبتسألها بتعمل إيه هنا، فبتقول لها إن أورهان اللي طلب منها تستناه. وبعد كده بتسكت شوية وبتقول لها إن هي كمان مش عايزة تتجوز ابنها، فبتبص لها عفيفة وبتسيبها وبتخرج. بتروح مريم تفتح الباب، أو بتشوف بنتها متعورة وولاد الحي جايبينها، فبتربط لها الجرح بسرعة، أو بتحاول تهديها وبتروح بسرعة تاخد فلوس من الدرج علشان تعالجها، لكنها بتلاقي الفلوس مش موجودة. بتسأل والدها عن مكانهم، فبيقول لها إن هو ما يعرفش عنهم حاجة، مع إن هو اللي واخدهم علشان يتراهن بيهم زي ما بيعمل كل يوم. بتخرج ببنتها بسرعة علشان توديها المستشفى، وبيكون كمان هو كمان بيودع أخته علشان يسافر لشغله، أو بيشوفها وهي شايلة نفس، فبيقرر يقف لها، أو بينزل يطلب منها تركب معاه علشان توصل بسرعة. أو بتبقى مريم رافضة في الأول، لكنها بتوافق علشان بنتها وبتركب معاه. بيجي الليل وبيرجع أورهان لمكتبه، فبتحاول حراء إنها تتكلم معاه للمرة الأخيرة، أو بتقوله إنها مش هتقدر تتجوزه، وإنه ممكن يعذبها أو يخليها جعانة وعطشانة لحد ما تموت. فبيقول لها أورهان إن هو اللي هيقرر هي هتتعاقب إزاي، أو بيخليها تخرج من مكتبه. بترجع حراء لأوضتها، أو بتجهز هدومها علشان تهرب وتمنع الجوازة دي بأي طريقة. بتفضل مستخبية من أورهان علشان ما يشوفهاش، أو بتستنى يتحرك من المكان اللي هو فيه علشان تخرج بسرعة من القصر. لما بيطلع أورهان يتكلم مع عفيفة والدته بتتحرك بسرعة، أو بتقدر تخرج من القصر، أو بتستخبى بسرعة لما بتشوف أورهان نازل، وبتفضل مستنياه لحد ما يدخل وبعدها بتهرب. لكن لسوء حظها بيبقى أورهان داخل يشوفها فين، ولما بيعرف إنها هربت بيخرج بسرعة هو كمان يركب عربيته علشان يدور عليها. بتبقى مريم وكنان واقفين قدام الدكتور اللي بيطمنهم على حالة نفس، أو بيقول لها إنها ما ينفعش تنام طول الليل علشان لو نامت ممكن تتعب، أو ده معناه إن هما لازم يفضلوا جنبها لحد الصبح. بنرجع لحراء اللي بتفضل تبعد عن القصر، أو بتوقع سلسلة نيهان بالغلط، فبترجع تدور عليها، أو بتجري جوه الغابة. بيشوفها أورهان وهي بتجري، فبيروح وراها علشان يجيبها، أو بتستخبى حراء ورا شجرة علشان ما يشوفهاش، لكنه بيقدر يلاقيها بسهولة. في الوقت ده بتبقى والدة مريم وفريحة خارجين من عند الدكتور بعد ما عرفوا إن والدة مريم تعبانة جدا،
أو لازم تعمل عملية. بتبقى الأم مش عايزة تقول لبنتها علشان ما تشيلهاش همها، وهما بيتكلموا بيلاقوا مريم قدامهم. بتسألها هما بيعملوا إيه في المستشفى، فبتقول لها فريحة إن هما هنا علشان والدتها، وبتفضل مريم بصلهم وهي مش فاهمة حاجة. بيشيل أرهان حراء علشان يرجعها معاه للقصر، لكن حراء بتبقى عايزة تهرب أو بتطلب منه ياخد روحها أو يعمل أي حاجة غير إنه يخليها زوجة ليه. لكن أرهان بيقول لها إن الكلام اللي هو بيقوله هيتنفذ بمزاجها أو غصب عنها. بنرجع لمريم اللي بتاخد والدتها لأوضة نفس علشان يطمنوا عليها. لما بتشوف الأم كنان قاعد معاهم بتطلب منه يروح يشوف شغله وهم هيهتموا بنفس، لكن نفس بترفض تخليه يمشي لأنه وعدها بهدية. بتاخد فريحة والدة مريم ترجعها للبيت علشان ترتاح، أو بتفضل مريم وكنان مع نفس. بتفوق حراء أو بتلاقي نفسها في تابوت وإيديها مربوطة، أو بتفضل تصرخ علشان حد يخرجها لحد ما بتلاقي باب التابوت اتفتح، أو بتلاقي نهان واقفة قدامها وبتخرجها منه. بتفك لها إيديها وبتقول لها إن هي ملهاش ذنب في موتها، أو بتطلب منها توافق على اللي أرهان عايزه لأنها الوحيدة اللي هتقدر تغيره. بتسيب لها طرحة الفستان وبتمشي، أو بمجرد ما بتختفي من قدامها بيظهر أرهان أو بيرميها جوه التابوت تاني. بتفوق حراء من النوم وهي مخضوضة من الحلم اللي حلمته، أو بتفضل تعيط على الذنب اللي هتفضل تدفعه لحد ما تموت. وعند مريم بتبقى بتحاول تخلي بنتها صاحية على قد ما تقدر ومش عارفة تفوقها ازاي، لحد ما بتلاقي كنان جايب لهم الهدية اللي وعدها بيها. أو بتفضل مريم بصاله، أو بتفتكر لما كانوا قاعدين سوا يختاروا اسم لبنتهم المستقبلية، وحاسة بالندم والحزن على قدرها. تاني يوم بتبقى حراء لسه قاعدة على السرير بتعيط، أو بتخرج تشوف أرهان، أو بتحس بالحزن أكتر لما بتلاقيه بيتفرج على فيديوهاته هو ونيهان، أو بتدخل القصر تاني بسرعة قبل ما يشوفها. بتبقى مريم قاعدة مع بنتها وهي مش عارفة هتدفع مصاريف المستشفى ازاي، لحد ما بتلاقي الممرضة داخلة تقول لها إن والد الطفل دفع الحساب. بتكون قصدها على كنان اللي بيدخل هو كمان الأوضة، أو بتبصله مريم وهي ساكتة أو مش عارفة تقول إيه. بنرجع لأرهان اللي بيكون قاعد وبيلاقي حراء رايحاله، أو بتقوله إنها موافقة تتجوزه، فبيقول لها أرهان إن كده كده كان هيتجوزها لأن رأيها مش مهم ليه، أو بيطلب منها تستعد علشان هيخرجوا سوا. بيخرج يتكلم مع والدته اللي بتحاول تقنعه يرجع عن قراره وما ينفذش اللي هو عايزه علشان بس ينتقم منها، لكن أرهان بيكون مصمم. بتكون نورشاه رايحة لهم، وأول ما بتسمع إن أخوها ناوي يتجوز وهم لسه ما خرجوش من حزنه على نهان بتعيط وبتطلع لأوضتها. بنروح لكنان اللي بيوصل مريم ونفس لحد البيت، أو بينزل ياخد نفس منها علشان تعرف تنزل، ولما بيشوف الميدالية بتاعته لسه معاها بيديلها نفس وبيمشي. بيطلع أرهان يتكلم مع نورشاه اللي رافضة تماما فكرة إن هو يتجوز، أو بيقول لها إن هو هيشرح لها كل حاجة بنفسه في يوم من الأيام، وإنها تفضل واثقة في إن عمره ما هيعمل حاجة ضدهم وهينتقم من أي حد كان سبب في معاناتهم. بتقعد مريم مع نفس، أو بتيجي والدتها تطمن عليهم، فبتقوم تحضنها وبتحاول تطمنها إن هم هيعملوا العملية علشانها في أقرب وقت. أو بتهون عليها والدتها وبتقول لها ما تشيلش هم فوق همها، وإنها أكيد هتكون أحسن. بتخرج مريم تكلم الشخص اللي كانت هتشتغل معاه علشان تعتذر له، لكنه بيقول لها إن هو فوت ميعاد مهم جدا علشان يرعى والدته، وإنه مش هيقدر يأمنها عليها تاني، أو مش هيكون مطمن عليها، أو بتخسر وظيفتها كمان، أو بتبقى مش عارفة تعمل إيه. وبتشوف والدها فبتمسكه قبل ما يمشي وبتقوله إن هم محتاجين وظيفة بتأمين علشان والدتها تقدر تاخد تخفيض على عمليتها، فبيرفض إن هو يشتغل، أو بيقول لها تدور هي على شغل مناسب بدل ما هي عبء عليهم هي وبنتها. بنرجع لحراء اللي بتبقى لسه واقفة في مكتب أرهان مستنياه، وبتلاقي نور شاه رايحة تبارك لها، أو بتقول لها إن هي مش عارفة ليه أرهان اختارها لكنها واثقة فيه وهتفضل دايما معاها لو احتاجت أي حاجة. وبيبقى أرهان نازل المكتب أو بيسمعهم وهما بيتكلموا، فبيفتكر إن حراء بتحاول تتقرب من أخته علشان تأذيها، أو بيستنى نور شاه تخرج من المكتب، أو بيدخل يقفل عليهم الباب، أو بيحذر حراء تحاول تتقرب منها تاني. بتبقى مريم قاعدة متضايقة وهي مش عارفة تعمل ايه في الشغل أو في عملية والدتها، أو بتروح والدتها تقعد جنبها، أو بتحاول تهون عليها وتطمنها إن كل حاجة هتتحسن. بيجي والدها يقعد معاهم، أو بيقول لها إن هو لقالها شغل كويس جدا عند واحد صاحبه وهتقدر تاخد التأمين اللي هي عايزاه. وبتبقى مريم مش مطمنة من والدها، بس ما بيكونش قدامها حل تاني أو بتضطر توافق. بتروح لصاحب المحل علشان تبدأ شغل، واللي بيكون أسلوبه وقح جدا، وبيقول لها إن والدها هو اللي فضل يزن عليه علشان يرضى يشغلها عنده، وإنها تقضي النهاردة بس كتجربة، أو بعد كده هيقرر هتتقبل في الوظيفة ولا لأ.
بيدخلها تشوف الأطباق اللي هتبدأ بيها، أو بيطلب منها تغسلهم كلهم في أسرع وقت، أو بتبقى كمية أطباق كتيرة جدا. لكن مريم بتقرر تبدأ علشان والدتها وبنتها. بعد ما بتخلص كل الأطباق بيتأكد صاحب المحل إنها خلصت، بيديها اليومية بتاعتها اللي بيكون مبلغ قليل جدا، أو بيقول لها ما تطمعش بمبلغ أكتر من كده لأنه مش هيديها. بيروح أورهان وحراء للمكان اللي هتجهز فيه علشان تليق تبقى حرم أورهان، أو بتروح المسؤولة عن المكان ترحب بيهم وتبارك لهم، أو بتاخد حراء علشان تبدأ تجهزها وتشوف أنهي فستان أنسب عليها. بترجع مريم هي كمان للبيت، ولما بتعرف إن كنان بعت لهم فواكه بتتعصب جدا وبتخرج بسرعة تروح له مكتبه، أو بيكون أورهان مش مركز خالص معاهم. وحراء بتقيس الفساتين ولا حتى بيبص على أي حاجة حراء لابساها أو معتبرها مش موجودة. بتوصل مريم لمكتب كنان وبتطلع تديله كل الفلوس اللي هي خدتها من يوميتها، أو بتطلب منه ما يشفقش على عيلتها تاني وهي هتقدر تهتمي بيهم لوحدها، أو بتسيبه وبتنزل. بيفتكر كنان كلامه مع المعلم يعقوب لما قاله إن الإنسان مهما يسكت لازم يتكلم ويقول اللي جواه، وبيقرر ينزل وراها. بيوقفها وبيقول لها إن هو مش بيشفق عليها لأنها بالنسبة له صفحة مطوية من حياته، إنما مش عايزة تدمر حياة بنتها زي ما عملت في نفسها. أو بيرميلها الفلوس في وشها وبيقول لها إن دي اللي كانت بتسعى ليه من الأول، علشان كده سابته علشان الفلوس. وبتفضل مريم تعيط وهي مش قادرة تتكلم. بنرجع لحراء اللي بتلبس فستان رقيق، أو بمجرد ما أورهان بيشوفها بيه بيفضل باصص لها وهو مصدوم من جمالها. بيسيبوهم الناس اللي شغالة في المكان لوحدهم، فبيقرب منها وبيهمس لها إنها مهما تلبس هتفضل إيديها متلطخة بدم أخته، وإنها مجرد عبدة بالنسبة له. وعلى الناحية التانية بتبقى أصلي قاعدة منهارة بعد ما عرفت إن أورهان هيتجوز حراء، أو بتروح والدتها تزعق لها قدام فداتا اللي باصص لها بسخرية، أو مش فاهم هي بتحب أورهان على إيه. بتحاول والدتها تسكتها، أو بتطلب منها تكلم صديقتها الصحفية علشان تنشر الخبر وتمنع أورهان من تنفيذ اللي هو عايزه علشان اسم عيلته، أو بتكون بتعمل كده بس علشان مش عايزة تضيع فلوس العيلة. في الوقت ده بيبقى أورهان وحراء وصلوا للقصر بشكلها الجديد، أو بتطلع أوضة الضيوف اللي هتقعد فيها لحد ميعاد الفرح، وبتكون عايزة الكابوس اللي هي فيه ده ينتهي في أقرب وقت. بتلاقي أورهان كالعادة داخل يعايرها باللي هي وصلت ليه، وبيفكرها إن اللي هي فيه دلوقتي حال مش دايم، وإن هو هيستمر بالانتقام منها. بيقفل عليهم الباب، أو بيقول لها القواعد الجديدة اللي هيمشوا عليها من دلوقتي، أو بيقول لها ما تسمحش لحد يمسك عليها غلطة ولو بسيطة لأنها هتبقى حرم أورهان. بعد كده بياخدها وبينزلوا لوالدته علشان تتكلم معاهم في تفاصيل الفرح. فبيقول لها أورهان إن خطط لكل حاجة، أو بتقطعهم نور شاه اللي بتروح توريله الخبر اللي أصلي كانت السبب في نشره. بتشوف عفيفة هي كمان الخبر، وبتبص لأورهان بغضب بسبب الوضع اللي حطهم فيه، أو بتطلب منه يتصرف ويشوف حل للي هو عمله ويتحمل نتيجة أخطائه، أو بتسيبه وبتمشي. تاني يوم بيروح أورهان يقعد مع يعقوب اللي بيقوله إن الإنسان أحيانا بيختار اختيارات مختلفة، أو بيبقى فاكر إن هو كده هيصلح بيها حاجات كتير حصلت، أو بيحذره يخلي باله من النار اللي جواه لأنها هتحرقه قبل ما تحرق اللي حواليه. بتروح عفيفة الحراء وبتعرض عليها تسيب القصر مقابل إنها تضمن لها حياة آمنة وبعيدة، وبتقول لها تبلغها قرارها قبل ما الصحفية تيجي وتعمل معاهم لقاء صحفي، أو بتسيبها وبتخرج. بتبدأ حراء تفكر في كلامها، أو بتبقى عايزة توافق على عرضها، أو بتقوم بسرعة تجيب هدومها علشان تخرج، لكنها بتوقع سلسلة نهان، أو بتفتكر الحلم اللي حلمت بيه، أو بتبدأ تتشتت أكتر. بتكون مريم قاعدة مع فريحة يفكروا هتعمل إيه في موضوع عملية والدتها اللي لازم تتعمل ضروري. بيقاطعهم شخص معاه قماش عايز يتباع، لكن فريحة بتبقى مش فاضية، فبتقترح عليها مريم تروح هي تبيعه، أو بتوافق فريحة على طول على طلبها. بنرجع لأورهان اللي بيرحب بالصحفية لحد ما بتوصل، وبيفضلوا قاعدين مستنيين حراء اللي بتتأخر عليهم جدا. وبتطلع جلنور تناديها لكنها بتبقى لسه مشتتة أو مش عارفة تعمل إيه. بتوصل مريم للسوق علشان تبيع الأقمشة، لكن كل ما حد يروح يشتري من عندها يسمع الجيران وهما بيتكلموا عنها وحش ويمشوا من غير ما يشتروا. بتتعب نفس من كتر الوقفة، فبتحط لها مريم قماش على الأرض علشان تنام عليه. بيشوفهم كنان وهو معدي بالصدفة، بيتضايق جدا من وضع مريم، وبيوقف شخص ماشي في الشارع علشان يروح يشتري القماش من مريم ويخليها ترجع للبيت مع بنتها. بيكون أورهان لسه مستني حراء مع الصحفية، وبيحس إنها مش هتنزل لحد ما بيلاقيها خارجة بفستان أحمر وشكلها حلوة جدا، لدرجة إن الصحفية بتقوله إنها فعلا تستحق الانتظار طول الوقت ده من جمالها.
بتفضل الصحفية تسألها هي اتعرفت على أورهان إزاي، لكن حراء بتبقى ساكتة أو مش عارفة ترد تقول إيه. فبيرد أورهان مكانها وبيقول لها إن هو اتعرف عليها في أفريقيا لأنها كانت صديقة نيهان أخته وكانت بتساعدها. أو بعدها حصل موت نيهان واتقربوا من بعض أكتر ورجعوا سوا لتركيا. بتروح عفيفة تبص عليهم من ورا الإزاز أو بتتعصب أكتر لما بتلاقي حراء قررت برضه تعاندها أو تفضل في القصر على الرغم من العرض اللي عرضته عليها، وعايزة تعرف إيه سر وجودها. بتبقى مريم رجعت للبيت أو بتلاقي والدها بيزعق لوالدتها علشان عايز فلوس. فبتروح مريم تدخل بنتها أوضتها وبتجري تلحق والدتها قبل ما والدها يمد إيده عليها أو بتقف قدامه لأول مرة. بيكون أورهان وحراء خلصوا مقابلتهم خلاص ومطلوب منهم يقفوا يتصوروا جنب بعض علشان الخبر اللي هينزل. فبيقوم أورهان وحراء يتصوروا قدام عفيفة اللي بيكون الغضب والخوف من اللي جاي ظاهر في عينيها جدا. يا ترى إيه اللي هيحصل في خطوبة أورهان على حراء؟ وإيه اللي هيخلي أورهان يفكر في إن حراء ممكن تبقى بريئة فعلا؟ وليه مريم هتدخل السجن؟ وكنان هيقدر يطلعها ولا لأ؟ وإيه هيكون مصير مريم وحراء في قصتنا؟ وهل ممكن القدر يجمعهم ببعض؟ كل ده وأحداث تانية كتير هنشوفها في الملخص اللي جاي، فاتبعونا. اكتبوا لنا رأيكم في التعليقات وعايزين الملخص اللي جاي امتى. ما ننساش نحط لايك ونعمل شير للفيديو ونشترك ونفعل جرس التنبيهات لو أول مرة تشوفونا. أو اللي ما شافش الحلقات اللي فاتت هيلاقيها في أول تعليق مثبت تحت الفيديو. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade away. Yeah, I'm about to fade away, 'cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I